مرحبا حبايبي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ خلينا نشوف هذا الفيديو تبع هدول الاولاد شلون هيك عملوا هدول الحركة. مستحيل يعني، هدول مثل الاولاد اللي عندنا يعني 100%. خلينا نشوف الفيديو بعدين بنرجع ونعلق على الموضوع. يعني فيديو شلون طلعوا الرقم، شلون طلعوا الرقم. يعني هي عم تنقلهم شيء طلع الرقم، يعني ما بعرف. خلينا نشوف هذا الفيديو، يعني قمة لازم الواحد يحكي عنه من الأخير، لازم الواحد يحكي عنه. 准备。774 918减632减532 589减749减364 368 472 596 284 740 569 383 740 952 561 648 539 427。写答案。 哎呦， 亮答案。 全对。 正确答案7283。 هلا الصراحة شلون طلع الرقم ما بعرف، يعني أنا هلا ما بعرف قديش هو الرقم 700 وكم ما بعرف، بس مثل أولادنا يعني هذا 80% نفس أولادنا، لأنه نحن أولادنا بس مختلفين شوي عنهم. حزير شلون؟ كيف بدي أضرب رفيقي بالمدرسة؟ كيف بدي شد له شعراته؟ كيف بدي أفسد عليه؟ كيف بدي روح إلا لأمه إنه ابنك عمل هيك؟ هيك نحن عنا. إيه okay، يعني بالبلاد العربية في منهم يعني 10%، أنا حطيت 10% إنه في منهم ذكائيين يعني أذكياء وبس. عملونا like و share و subscribe.